السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم أصدقاء أكلة ماما. هنعمل مع بعض النهاردة إن شاء الله وصفة الرز المعمر الفلاحي الجميل بتاع زمان بأبسط المكونات اللي موجودة في البيت وفرن البوتاجاز العادي بتاعنا، وهيطلع بوش جميل جدا وكأنك عاملاه في فرن فلاحي بالظبط. أول حاجة معانا الرز المصري الحلو بتاعنا مغسول، هننزله في الصينية اللي احنا هنستخدمها. معاه القشطة، وكمان معانا علبة زبادي عشان تطر الرز، والسمنة البلدي. لو ما عندكيش ممكن سمنة عادي، ممكن زبدة، وممكن زيت كمان حسب المتوفر. هننزل كمان باللبن، هنقلب الكلام الحلو ده. وفي كمان قشطة اهي على الوش معانا. طبعا القشطة بتديله طعم تاني خالص. وهنرش بقى رشة ملح كده حلوة. الرز المعمر مش بيعوز ملح كتير زي الرز العادي. هنرش بقى على وشه كمان شوية زيت علشان يدي لون حلو كده ولطيف، لان فرن البوتاجاز مش بيكون زي الفرن بتاع زمان بقى الفلاحي. شايفين بعد ما طلع من الفرن وقد ايه واخد وش حلو قوي، والرز طري جدا من جوه وجوسي، علبة الزبادي مخلياه تحفة. وبما اننا بقى استخدمنا الفرن، قلت كمان اما اشوي معاه فلفل اخضر رومي، وعملت طماطم متبلة، وعملت بابا غنوج، وعملنا بطاطس مسلوقة ومحمرة، بطاطس صغيرة كده البطاطساية زي ما هي. وعملنا بيض مسلوق مدحرج حمرناه مع البطاطس. طبق الزيتون الحلو اللطيف ده عمايل ايد ماما، كمان عاملينه في البيت، ممكن ننزل بيه ان شاء الله في وصفة تانية في طريقة عمل المخلل، واقول لكم طريقة الزيتون. شايفين بقى الرز قد ايه جميل واخد وش حلو ازاي. مش عاوزه اقول لكم بقى من جوه طري حلو قوي، الزبادي مع القشطه مع اللبن مع السمنه، الكلام ده كله يعني مخلي الطعم رهيب. لو عجبتكم الوصفه ما تنسوناش باللايك والشير واشتراك في القناه، واستنوا كل جديد. سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.